السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello guys and welcome back to my channel Learn and Teach تعلم وعلم. معك عثمان عبد الله. درسنا اليوم راح يكون عن verbs in English، الأفعال في الإنجليزية. سندرس إن شاء الله تعالى الأزمنة، وقبل ذلك دعونا نتعلم أهم 100 فعل يكثر استخدامها في اللغة الإنجليزية. Okay guys، إذا كنتم تشاهدون القناة لأول مرة فلا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس كي يصلكم كل جديد. نبدأ درسنا. بسم الله الرحمن الرحيم. The first verb، الفعل الأول learn. learn يتعلم. The second verb is teach. يعلم. اسم قناتنا Learn and Teach، تعلم وعلم. Learn and Teach. The third verb is study. الفعل الثالث study. يدرس. The fourth verb is read. يقرأ. الفعل الخامس fifth هو recite. معنى يتلو أو يرتل. لما يقرأ الإنسان يقرأ القرآن أو يتلو أبيات من الشعر نقول recite. ما نقول read، نقول recite معنى يرتل أو يتلو. sixth السادس وهو write. الدبليو بالأول حرف صامت لا يقرأ. write يكتب. seventh السابع listen. حرف التي هون كمان صامت لا يلفظ. listen يستمع أو ينصت. eighth الثامن ask يعني يسأل أو يطلب. الفعل التاسع ninth answer يجاوب أو يرد. يجيب أو يرد. الدبليو كمان هون حرف صامت answer. الفعل العاشر tenth match بمعنى يطابق. يجي كمان اسم بمعنى مباراة. يجي فعل واسم. وهذا الفعل الحادي عشر eleventh order بمعنى يجي يرتب أو ترتيب. فعل واسم يرتب أو ترتيب. 12 organize بمعنى ينظم، يقوم بالتنظيم. organize. 13 13th plan بمعنى يخطط أو خطة. يجي اسم وفعل. 14th 14 like معنى يعجب. حسب الصور مكتوب like and share. like معنى يعجب وشير مشاركة. على سيرة اللايك أصدقائي لا تنسونا من اللايك والاشتراك في القناة سبسكرايب. لا تنسون تفعيل زر الجرس. إذا لايك معنى يعجب وكمان يجي يحب. 15 15th love بمعنى يحب تجي أقوى من اللايك. يحب بمعنى حب شديد. يحب love. I love you very much and thanks for watching. الفعل 16 16th draw يرسم. يرسم. 17 17th paint
paint يلون، أو تجي معنا كمان يدهن، يلون أو يدهن. 18 18th فعل مشهور كتير وهو go. go بمعنى يذهب، go يذهب. 19 19th 19th come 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 يأتي، come يأتي. 20th 20th play play تيجي معنا اسم ومعنا فعل. فعل معنى يلعب أو يعزف، واسم معنى مسرحية أو لعبة. 21st verb الفعل 21 eat eat يأكل، eat يأكل eat. 22nd verb is drink الفعل 22 drink drink يشرب، أو تجي معنا كمان اسم مشروب أو شراب. 23rd cook cook يطبخ أو تطبخ، cook معنا كمان تجي اسم طاهي أو طباخ. 24th take take معنى يأخذ، take يأخذ. 25th verb الفعل 25 give يعطي يعطي. هالصورة أصدقائي تذكرنا بفيلم قديم لعادل إمام وسعيد صالح، رجب فوق صفيح ساخن، عندما يكون فلاح بسيط عادل إمام يعطي المصاري سعيد صالح لما يكون نصاب يقول له ما بلاش ما بلاش ما بلاش، هو ناوي يسرق منه، طبعا سرق منه بالفعل، يقول له ما بلاش. اوكي جايز، هيك خلص فيلمنا لليوم، عفوا فيديو اليوم لهذا اليوم، وأتمنى من الله سبحانه وتعالى أن استفدتم من هذا الفيديو إن شاء الله تعالى. thanks for watching، شكرا كثير للمتابعة. لا تنسون إذا عجبكم الفيديو لا تنسون من اللايك والسبسكرايب والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ومشاركة هذا الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي. وشكرا كثير للمشاهدة. كان معكم عثمان عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي.